je m'appelle Jawad Mendahou et je suis votre professeur de physique et chimie. Maintenant, je vais expliquer le cours les couches de l'atmosphère. Donc, c'est le premier cours de deuxième année collège. إذا الدرس الأول في السنة الثانية إعدادي. إذا بالنسبة للكوش اللي هما طبقات، إذا atmosphère هي كلمة غلاف جوي. إذا نشرح لكم هذا الدرس. إذا باختصار نعتبروا أن هذا الخط اللي بحال هو لا تيغ، هي الأرض. صاي اذا حنا اون فيف ايسي، حنا كاينين هنا. اذا من هنا للفوق صافي، اذا هنا كيبدا الغلاف لاتموسفير، اذا كيبدا الغلاف الجوي من سطح الارض حتى نخرجوا من الكره الارضيه، اذا كيبدا الغلاف الجوي. اذا لي سيونتيفيست العلماء قسموا الغلاف الجوي الى 4 كوش، 4 طبقات، اذا 4 طبقات. بروميير كوش elle s'appelle troposphère. Deuxième couche, stratosphère. Troisième couche, mésosphère. Quatrième couche, thermosphère. Et l'espace. Ça y est. Et donc, pourquoi les scientifiques divisent les couches d'atmosphère à 4 couches? Pourquoi إذا هذا هو السؤال المهم، علاش قسموا على 4؟ واش وانا طالع في السماء واش غنتلقى مثلا هنا واحد الحيط ولا واحد كيقول لي بيانفوني دون لا كوش ستراتوسفير، واش غنلقى لي ليميت، غنلقى شي حدود؟ نو. اذا كاين شي سبب معين خلى لي سيونتيفيست يقسموا هاد لي كوش الى 4 كوش. اذا شنو هما هاد الاسباب هادو؟ اولا وقبل كل شيء هو لا تمبيراتور. كيفاش لا تمبيراتور؟ اذا لاتيتيود هي ارتفاع. اذا ملي كنطلعوا كل لاتيتيود اوغمونت، ملي كنرتفعوا من السماء اش كيطرى لا تمبيراتور في هذه الطبقه اللي كيعيش فيها الانسان؟ واش كترتفع الحراره، درجه الحراره واش كترتفع ولا كتنخفض؟ ما قدرتوش تجاوبوا ياك، راه كتنخفض. علاش؟ شوف غير بعقلك، ملي كتطلع فوق الجبل كيكون بارد وتحت الجبل كيكون سخون، اذا وقت ما كنطلعوا الفوق القضيه كتبرد. اذا كون لاتيتيود ملي كان اوغمونت، ملي كنرتفعوا لا تمبيراتور غادي ندير دوغري سيليسيوس ديميني، كتنخفض. صحيح. ولكن ملي كندخلوا للطبقه الثانيه الستراتوسفير كيطرى العكس. كون لاتيتيود اوغمونت لا تمبيراتور اوسي اوغمونت. في الطبقه الثانيه وقت ما كنطلعوا كتبدا القضيه كتبدا تسخن. اذا كنقولوا اذا علاش هنا كيطرى هكا وهنا كيطرى هكا؟ بدا بقاو العلماء كيشوفوا كيقول لك ايوا علينا غير هذه نسميو هذه الطبقه. اذا خصنا نقسموا هادو جوج طبقات، هذه الطبقه كيطرى فيها هذا الشيء وهذه الطبقه كيطرى فيها هذا الشيء. لا ميم شوز ايسي، هنا العكس عاوتاني. كون لاتيتيود اوغمونت ملي كنطلعوا للسما لا تمبيراتور ديميني، كتنخفض درجه الحراره كتنخفض. واخيرا quand l'altitude augmente la température est aussi augmente. اذا كيديروا النوبه، مره كترتفع كتخفض درجه الحراره، شويه عاوتاني كطير للسما كتلقى وقت ما طلعتي كترتفع درجه الحراره، وانسي دو سويت وهكذا. اذا كيديروا النوبه هنا بويسك صافي هنا نخرجوا من الفضاء من الشمس. اذا درجه الحراره هنا راه كتكون كبيره، جو كخوا 1727 درجه سيلسيوس، حيت منك للبرا ما كاين حتى شي حاجه كتحمي. مزيان. اذا هادو هما لي كوش اللي كنستعملوا بزاف، هما هاد لي 4 هادو اللي كنعيشوا اللي مقسمه لهم لا تيغ باردون، هما هاد 4 لي كوش هادو. خصكم تكونوا حافظينهم بالترتيب وخصكم تكونوا عارفين اش كيطرا فينا. مزيان. اذا اون جينيرال لا بريسيون اللي قرينا في السابعه الضغط، اون جينيرال في لا بريسيون وقت ما ارتفعنا في لا بريسيون بحال تروبوسفير بحال ستراتوسفير لا بريسيون كتنخفض، الضغط الجوي اللي كنا كنقراو عليه لا بريسيون ديميني. اذا بحال تروبوسفير بحال ستراتوسفير بحال ميزوسفير وقت ما كنرتفعوا الضغط، داك الضغط تاع الجو كينخفض الضغط. حيت غنعتبروا مثال باش تقدروا تاخذوا فكره. نفترض واحد الشخص كاين هنا، جوج اشخاص، واحد لحتي عليه حجره من هنا وواحد لحتي عليه حجره من هنا. اذا شكون اللي هياكل العصا بزاف؟ هذا. اذا علاش؟ حيت الضغط وهي نازله الحجره غادي تنزل بالجهد داك الضغط، وبالتالي هياكل العصا اكثر. لذلك وقت ما كننزلوا كيكون الضغط مرتفع، وقت ما كنرتفعوا كيكون الضغط منخفض. اذا هذا غير مثال بسيط، واخا هو ماليش علاقه بالحقيقه، ولكن غير درناه باش تفهموا مزيان. اذا الان غادي نهضروا على
طبقه ستراتوسفير. هاد طبقه ستراتوسفير كاينه واحد لاكوش وسط طبقه ستراتوسفير كتسمى لاكوش اوزون. اوزون، طبقه الاوزون، واحد لاكوشه ما كتشافش طبعا بالعين المجرده. هاد لاكوش اوزون شنو هي الدور ديالها؟ حنا عارفين ان هنا كاينه اشعه، كاينه واحد الشمس كتصيفط واحد درجه الحراره مرتفعه. اذا ملي كتصيفط واحد الاشعه كتدخل على الطير، كدوز هاد الاشعه في الترموسفير في الميزوسفير غير كتوصل لطبقه الاوزون. اش كدير؟ كتدخل واحد شويه وكتعكس الاشعه الضاره. واحد الاشعه الضاره، هاد الاشعه الضاره شكون هي؟ هي الترا فيولي. الترا فيولي الاشعه الفوق البنفسجيه الترا فيولي. هاد الترا فيولي ما كتخليهاش تنزل عندنا. علاش؟ الترا فيولي هي اشعه لا ترى بالعين المجرده ولكن كتسبب اضرار، كتسبب اضرار جلديه، كتسبب سرطان، كتقتل الكائنات الحيه. اذا وبالتالي تقدر تقتل النباتات، تقدر تاثر على المحصول الفلاحي. اذا وقت ما تزادت الى تزادت اكثر يموت الانسان. اذا هذه الاشعه الفوق البنفسجيه هي اشعه ضاره. علاش البنات مثلا كيديروا ليكرون لوجههم؟ باش يحميو وجههم من الاشعه الفوق البنفسجيه، حيت واخا كاينه طبقه الاوزون كدوز واحد الشي بركه، ولكن التلوث كيخلي دوك المصانع الى اخره كيخلي بارفوا طبقه الاوزون تثقب، وملي كتثقب كتدخل اشعه فوق البنفسجيه بواحد الشكل مرتفع. داكشي علاش كنقولوا لا بوليسيون بروفوك واحد، يعني كتسبب ثقب الاوزون. اذا التلوث كيسبب ثقب الاوزون. اذا داخل، اذا عقلوا عليها مزيان لاكوش الترا، اذا لاكوش اوزون، اوزون عقلوا عليه اوزون. هاد الاوزون فين كيكون؟ كيكون في الستراتوسفير. في وسط الستراتوسفير كاينه طبقه الاوزون بروتيج لي غايون الترا فيولي، كتحمينا من الاشعه الفوق البنفسجيه اللي كتجينا من الشمس. مزيان. اذا الان شفنا الاوزون، شفنا ليكوش، اش باقي لينا؟ لو فون، الرياح. كاينه واحد الفقره ما كيفهموهاش التلاميذ بزاف في هذا الدرس، هي كيفاش كتشكل الرياح او الاسباب اللي كتخلي الرياح يتكونوا. مزيان. اذا هاد الاسباب اللي كتخلي الرياح يتكونوا شنو هي؟ الامر بسيط جدا، نشرح لكم. ناخذ مثلا ثلاثه مناطق، ناخذ باغ اكزومبل ثلاثه مناطق. ناخذ مثلا منطقه ا، واحد لا زون ا، واحد مثلا واحد الفيلاج ولا واحد المدينه، وواحد المنطقه ب. مزيان. نفترض في هذه المنطقه ا درجه الحراره مرتفعه، اذا لا تمبيراتور اوغمونت، اذا درجه الحراره مرتفعه. نفترض مثلا نقولوا فيها 43 درجه، درجه الحراره مرتفعه. اذا ملي كيطرى درجه الحراره، ملي كترتفع درجه الحراره، اشنو كيطرى للهواء ملي كيسخن؟ واش كيطلع للفوق ولا كينزل لتحت؟ كيطلع للفوق. اذا الهواء كيطلع للفوق. صحيح. اذا بواحد الشكل كرواسونس، اذا كيطلع تصاعدي للاعلى. اذا ملي كيطلع داك الهواء للفوق، داكشي علاش في السخونيه كندير كنلقى بحال الا الهواء قليل، لحقاش ملي يسخن الهواء كيطلع للفوق. مزيان. اذا ملي كيطلع الهواء للفوق داك الضغط اللي كنطبقوا الهواء علينا واش تزاد ولا نقص؟ نقص. لا بريسيون كتنقص. لا بريسيون كتنقص. علاش؟ حيت داك الهواء اللي كان ضاغط على الاجساد ديالنا مشى طلع، اذا الضغط كينقص. نمشيو لا زون بي. نفترض لا زون بي فيها درجه الحراره منخفضه، نقولوا فيها مثلا 23 دوغري حنا مثلا. صافي. اذا درجه الحراره هنا منخفضه على درجه الحراره اللي في المنطقه بي. اذا الهواء واش كيطلع ولا كينزل؟ ملي كتبرد القضيه كينزل. داكشي علاش ملي كيكون بارد الحال كتحس بالهواء كثير، الهواء كثير، حيت ملي كيبرد الهواء كيهود لتحت، وملي كيهود لتحت الهواء كينزل عندنا كنحسوا شويه الهواء كيضغط على الاجساد ديالنا. اذا لا بريسيون اوغمونت. مزيان. اذا بين هاد المنطقه ا وهاد المنطقه بي اش غيوقع؟ بويسك اننا في المنطقه ا كاينه واحد لا بريسيون منخفضه وهنا واحد لا بريسيون مرتفعه. اذا الهوت بريسيون، اذا في هاد الحاله اش كيطرى؟
كتشكل لي الرياح بين منطقتين، بحيث ان الرياح كتمشي من المنطقه اللي فيها لا بريسيون اوغمون هوت بريسيون حتى لا بريسيون منخفضه. اذا هادو هما لو فون. اذا لو فون كيتشكلوا ملي كتشوف الرياح مثلا جايه من هنا كتضرب فيك هنا كتقول 100% هاد البلاصه فيها لا بريسيون طالعه، وهاد البلاصه فين غادي ليها فيها لا بريسيون منخفضه. متفقين؟ اذا هنا اش كنقولوا زون دو هوت بريسيون، متفقين؟ كيمشي لزون دو باس بريسيون. زون دو هوت بريسيون كيمشي لزون دو باس بريسيون. اذا هوت بريسيون كتكون درجه الحراره منخفضه فيها، و باس بريسيون كتكون درجه الحراره مرتفعه فيها. اذا هذا هو الدرس باختصار، درس بسيط، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. ما تنساوش تابوناو في انستغرام، خليت لكم اللين اسفل الفيديو، كذلك في القناه الخاصه ديال الاستاذ جواد بن دحود وتوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.